اول واجدد كافي في المدينة يسوي للاسبريسو بار مستقل ويقيس تخطيط الاسبريسو، وحتشوفوا استخلاص وحتشربوا لكم shot اسبريسو ممكن يكون اطعم shot اسبريسو في حياتكم. اسمعوا، انا لين دحين فاكر طعمه، wow، مرة طعم. اسمه سنس وهو اجدد كافي في المدينه، محاصيله مرة كثير ومختصه، وعرض لكم هي عند الكاشير، وتروقوا وتنبسطوا في جلساتهم الحلوة والرايقه، وفيها تداخل orange رهيب، تحفة المكان. وتخيلوا ما عندهم الا cheesecake و cookies، cheesecake كرز، تشيز كيك توت، ومميزين مرة بطريقته من كل النواحي. كوكيز يصير fresh طلب بطلبه، مرة رهيب، اضافه زبدة الفول السوداني نقلوا نقله تانية، مرة رهيب. cheesecake ال passion fruit، بس شوفوا التشيز كيك اللي عندهم حقهم، يعني هم مسوينه خاص فيهم، مختلف عن المعتاد لانه متناسب مع الفواكه اللي مستخدمينها، وهم كمان محمصه مختصه، فحتشربوا قهوة اليوم حيعجبكم. وانا كمان شيكت لكم على المحصول بنفسي، اطمنوا. واللي ما يشرب قهوة في عندهم كركديه و iced tea خطير، عجبني اكثر من الكركديه، تخميره الشاي مرة مظبوطه، والماتشا بس انا الصراحة مرة مالي فيها ولا اشربها ابدا، فانتوا تعالوا جربوها. اسمه سنس، عند دوار الملك عبد العزيز قبل السي سي، قبل لفة حبق، مرة ما يضيع، لا يفوتكم، يستاهلوا كل خير.